مرحبا بكم أعزائي تلاميذ الجذع المشترك العلمي للخيار الفرنسي والعربي في هذا الفيديو الجديد الذي سأقدم لكم إن شاء الله فيه فقرة من فقرات درس Généralité sur les fonctions numériques. ونزولا عند رغبة العديد من التلاميذ فقررت إن شاء الله أن أزوج بين اللغتين الفرنسية واللغة العربية في الشرح كي يتمكن جميع التلاميذ من فهم مضمون الحصة إن شاء الله التي سوف أنجزها إن شاء الله لاحقا. إذن على بركة الله، فكما قلت لكم إن شاء الله كما قلت لكم فهذه الفقرة إن شاء الله غادي نخصوها لا باريتي دون فونكسيون نوميريك. لا باريتي دون فونكسيون نوميريك. هنا كتلاحظوا معايا بأن هذا المفهوم ديال لا باريتي ديجا في ديجا شفناه في لا بروميير بارتي في الدرس ديال لي نومبر دي زونتيي ناتوريل. داكور، دونك باش ما ديروش واحد الخلط ما بين لا باريتي دان اونتي ناتوريل مع لا باريتي دون فونكسيون، حيت كاين غروند ديفيرونس، حيت كاين فرق كبير بيناتهم. ان شاء الله داكشي ان شاء الله غادي نشوفوه ان شاء الله في قادم ما سياتي ان شاء الله في الحصه ان شاء الله، وغادي تلاحظوا بان راه كاين واحد لا ديفيرونس. داكور، اذا نطلقوا ان شاء الله على بركه الله في هذا لو شابيتر. ان شاء الله غادي نشوفوا سكون ابيل لا فونكسيون بير، نشوفوا يعني لا فونكسيون بير، ونشوفوا سكون ابيل لا فونكسيون امبير. داكور، عندكم يعني لا فونكسيون ملي كنقول لها باريتي تقدر تلقاها فونكسيون بير، تقدر تلقاها فونكسيون امبير، وتقدر تلقاها فونكسيون ني بير ني امبير. داكور، ماشي بحال لي زونتيي ناتوريل. لي زونتيي ناتوريل اما غادي يكون بير اما غادي يكون امبير. داكور، يعني بالنسبه للاعداد الصحيحه الطبيعيه ملي تنقول لك ادرس زوجيه عدد صحيح طبيعي اما غادي يكون زوجي يعني بير اما غادي يكون امبير. داكور، بالنسبه لي فونكسيون سي اوتر شوز، يعني كاين لا ديفيرونس. لا فونكسيون لا ملي غنقول لك étudier لا باريتي دون فونكسيون نوميريك تقدر تلقاها اون فونكسيون بير، تقدر تلقاها فونكسيون امبير، وتقدر تلقاها فونكسيون ني بير ني امبير، يعني تقدر تلقاها فونكسيون ماشي بير وماشي امبير. داكور، دونك ان شاء الله على بركه الله on passe directement à la définition. Voilà, donc on va نقرا la définition. Soit f une fonction numérique et df son ensemble de définitions. هذه df راه شفناها في la séance dernière، شفناها في الفيديو ديال la séance dernière. Donc df c'est l'ensemble de définitions. ودرنا لي تكنيك باش كنديتيرمينيوها، باش كنحددوها. Donc, soit f une fonction numérique et ddf son ensemble de définitions. Dire que f est une fonction paire signifie que يعني تنقولوا بأن la fonction f est une fonction paire إلا تحققت جوج ديال الشروط. Pour tout x appartient à df, on a moins x appartient à df, et quel que soit x appartient à df, عاوتاني f de moins x est égal à f de x. يعني باش تكون لا فونكسيون بير خاصها تحقق جوج ديال الشروط. بوغ تو تيكس ابارتيان تاع دي اف بالنسبه لاي نومبر خديناه في لونسومبل دو ديفينيسيون ديالها خص يكون المقابل ديالو في هذيك لونسومبل دو ديفينيسيون ديالها. داكور، ولا كالكولينا ليماج ديال موان اكس باغ لا فونكسيون اف دو موان اكس خص تلقى اف دو اكس. هذه بالنسبه لا فونكسيون بير. D'accord, خص تحقق جوج لي كونديسيون. دابا نمروا la définition de la fonction impaire. Dire que f est une fonction impaire signifie que pour tout x appartient à df moins x appartient à df. يعني نفس الشرط اللي شفناه في الاول، يعني هذا الشرط راه مشترك بالنسبه لهم بجوج. داكور، يعني حتى هي باش تكون فونكسيون امبير خص يتحقق بعدا هذا الشرط الاولاني. يعني الا خديتي مثلا شي غيال ان نومبر غيال في لونسومبل دو ديفينيسيون ديالها خصك تلقى لوبوزي ديالو، يعني المقابل ديالو في ميم اونسومبل دو ديفينيسيون. غير هنايا لا ديفيرونس
الشرط الثاني اف دو موان اكس اتيكالا موان اف دو اكس. داكور سي بون. اكسبليكاسيون، انا غنشرح لكم، غنعطيكم واحد الشرح باش تفهموا هاد موان اكس، هاد الشرط هذا، حيت هاد الشرط هو اللي تيكون فيه بروبليم بالنسبه لي زيليف. انا غنشرحو لكم باش تحققوا منه هاد الطريقه ديالو. ليكسبليكاسيون. لا كونديسيون pour tout x appartient à df on a moins x appartient à df. هاد لا كونديسيون هادي اشنو كتعني؟ revient à dire que df est centré par 0. داكور؟ يعني خص تكون هاد باش تكون pour tout x appartient à df تكون عندك موان اكس، تكون المقابل ديال اكس في دي دو اف. اشنو خاص يكون؟ خاص تكون ديك لونسومبل دي ديفينيسيون سونطري بار زيرو. شنو هي سونطري بار زيرو؟ يعني متماثله بالنسبه للصفر. داكور؟ انا نعطيكم دي زيكزومبل باش تفهموا. اكزومبل لي زانترفال، مثلا بحال هاد لي زانترفال غادي نشوفوا واش سونطري بار زيرو او نو. بحال دابا هذا، نبداو بهذا. Les intervalles moins 3, 3, l'intervalle fermé moins 3, 3, et l'intervalle moins l'infini, moins 2, union 2 plus l'infini, sont centrés par 0. هادو centrés par 0. علاش؟ هانتوما لاحظوا معايا. إلا ريبريزونتينا هاد الانترفال، إلا مثلنا هاد الانترفال هذا sur واحد لاكس غراديوي، على واحد المحور اللي هو مدرج، كتلاحظوا بان كاين هنا موان 3 وهنا 3. داكور؟ الا حطينا زيرو غتلاحظوا بان زيرو هنايا هي زيرو. غتلاحظوا بان اي عدد خدينا في اليمين ديال الصفر كاين المقابل ديالو في اليسار ديال الصفر. داكور؟ يعني في هذه الحاله تنقولوا بان هاد لونسومبل مثلا دو ديفينيسيون في هذه الحاله كتكون سونطري بار زيرو. يعني كو سوا اكس، اي اكس خديناها pour tout x appartient à l'intervalle مثلا moins 3 3 غادي تكون موان x حتى هي appartient لهاد الانترفال. داكور؟ دابا غادي نشوفو مثلا هاد الانترفال هذا حتى هو سونطري بار زيرو. علاش؟ ها انت الا درنا اون ريبريزونطاسيون هنايا سور ان اكس غراديوي على واحد المحور، ها هي موان لانفيني، ها بلوس لانفيني، ها الانترفال ديالنا بهاد لا كولور، هاي شتيها اورانج، هاد لا كولور هادي هاي كتلاحظوها، ها موان لانفيني موان 2، ها 2 بلوس لانفيني، هنا 2 داخله، موان 2 حتى هي راه داخله. داكور؟ دونك الا جيتي هنا حطيتي زيرو مثلا، ها هي زيرو، شتيها؟ داكور؟ ها زيرو مثلا. واش مثلا اي عدد خديتيه مثلا هنايا في اليمين ديال زيرو، ها هي، واش كاين المقابل ديالو فهاد الاتجاه ولا ما كاينش؟ نعم كاين. مثلا خدينا 2، نعطيكم لي زيكزومبل، مثلا 2 كتلاحظوها، ها هي 2، ها هي موان 2. خديتي مثلا هنا 3 ولا شي حاجه جو سي با، غتلقى هنا موان 3. داكور؟ يعني اي اكس خديتيها في هاد لونسومبل راه كاين لوبوزي ديالها في هاد لانترفال هذا، في هاد لونسومبل هذا. داكور؟ دونك هنا ملي كتبغيو تحققوا من هاد لا كونديسيون الاولى، فكوا في هاد العمليه هادي. الا ما بانتش ليكم ديريكتومون حاولوا ديروا ان اكس غراديوي وشوفوا مثلا واش الا خديتو مثلا شي عدد معين، مفهوم؟ واش تيكون المقابل ديالو ديما ولا ما تيكونش. الا تحققت هاد القضيه هادي دونك راه تحققت الشرط هذا. داكور؟ دونك سي بون. باغ كونطخ لي زانترفال، عندكم مثلا انترفال اللي ماشي سونطري بار زيرو، مثلا بحال هاد الانترفال ني با سونطري بار زيرو، ماشي اي عدد خديتيه اكس غتلقى موان اكس كينتمي ليه، انت ني با سونطري بار زيرو. انت غنديرو مثلا اون ريبريزونطاسيون عاوتاني سور ان اكس، هاي ها الانترفال ديالنا موان 1 بلوس لانفيني، هاي شتيها؟ il n'est pas الى زيرو فين كاين. مثلا واش اي عدد خدينا في هاد الانترفال غنكون المقابل ديالو في هاد الانترفال؟ لا، مفهوم؟ ناخذ مثلا شي مثال، بحال دابا مثلا خدينا 3 مثلا ولا غا 1،
واحد مثلا واحد لا واحد عفوا واحد كتنتمي ناخذ مثلا شي عدد اخر من غير واحد جوج مثلا جوج مثلا كاينه جوج هنا ولكن ناقص جوج ما كايناش هنا داكور ثلاثة مثلا ثلاثة ما كايناش ناقص ثلاثة هنا ها ناقص ثلاثة فين كاين شتي يعني ما كتنتميش لهنا الاعداد فقط اللي كيحققوا هذه الخاصية هذه هما اللي كاينين هنا ها هما ما بين صفر وواحد ما بين صفر وواحد مثلا او ناقص واحد صفر ولكن حنا عندنا لانترفال كامل راه هو هذا داكور مادام عندك هذا لانترفال هو هذا كامل راه كاين اعداد اللي ما كيحقوش هاد القضيه هذه مثلا عطيتكم دي كونتر اكزومبل عطيتكم مثلا جوج مثلا ثلاثة أربعة مثلا اكسيتيرا حيت الا خديتي مثلا واحد غتلقى هنا ناقص واحد ولكن حنا راه خص يكون جميع الاعداد اي عدد خديتيه خص يكون المقابل ديالو باش تحقق الشرط هذا ماشي غير عدد واحد مفهوم بون دونك غادي نمروا ان شاء الله باش نعطيكم اكزومبل sur l'étude du parité d'une fonction étudier la parité des fonctions غنبدا مثلا بهذه هاد لا فونكسيون هادي عطاوها لي قال لك هنا étudier la parité يعني حنايا خصنا نعرفوا واش بير ولا امبير دونك اش غادي نديرو لا بروميير دي شوز étudier la parité des fonctions كاينه هاد لا فونكسيون كاينه هادي غنبدا مثلا بهادي étudier la parité de f dans le cas 1 في هاد لوكا هادي دونك ملي كتسمع بحال هاد لا كيسيون هادي ديال لا باريتي شنو خاصك دير تي اوبليجي دو ديتيرميني لونسومبل دي ديفينيسيون ضروري خاصك ديتيرميني لونسومبل دي ديفينيسيون علاش لان كاين داك الشرط ديال بوغ تو تيكس ابارتيان تا دي اف موان اكس ابارتيان تا دي اف دونك غنجيو لهنايا اون ا اف دو اكس est égal à x à la puissance 4 moins x à la puissance 2 alors دي دي est égal à r هادي سي اون ريبونس ايميديات هادي كلشي تعرفها انا شرحتها لكم في دوك لي فيديو اللي دازو نتمنى ان شاء الله ان جميع التلاميذ يكونوا ضابطينها واي تساؤل مرحب به ان شاء الله في على يعني الجيميل مفهوم في البريد الالكتروني اذا اف دو اكس تساوي اكس اس 4 ناقص اكس اس 2 الوغ دي دي في تيغالا ار حيت هادي سي ان بولينوم داكور داكشي علاش دي دي في تيغالا ار مادام دي دي في تيغالا ار لونسومبل ار كامله دونك الشرط الاولاني غيتحقق دونك بوغ تو تيكس ابارتيان تا ار موان اكس ابارتيان تا ار نتوما كتعرفوا بان دابا لونسومبل كامله فيها لي نومبر بوزيتيف وفيها لي نومبر نيجاتيف داكور دونك اي اف دو موان اكس غنكالكيليو دابا اف دو موان اكس باش نشوفوا داك الشرط الثاني اف دو موان اكس ايتيغال ا كوا الا بغينا نكالكيليو اف دو موان اكس ساهله الفو تو سامبلومون رومبلاسي اكس بار موان اكس فين ما شتي اكس غدير في بلاصتو موان اكس غدير هنا لي بارونتيز موان x à la puissance 4 شتيها موان x à la puissance 2 اذا موان غتحيد لان هنا لا بويسونس est un nombre pair هذه هضرنا عليها ملي تيكون الاس بير زوجي تتحيد ناقص دونك x à la puissance 4 موان لا ميم شوز بالنسبه لهادي هاد ناقص غتحيد ولكن غتبقى هاد ناقص هادي شتيها اذا موان x وكاع اش كتلاحظوا بان هذه هي اف دو x مناش انطلقنا شتيها اذا مادام ان عندك اف دو موان اكس ايتيغال اف دو اكس وعندك هاد لا كونديسيون تاع هي تحققت دونك شنو ممكن نقول على لا فونكسيون غنقولوا بان سي اون فونكسيون بير الوغ اف est une fonction paire. On passe à l'exemple 2. D'accord? Étudions la parité de f dans le cas 2. Le cas 2. La même chose. On agit de x à la puissance 3 moins x. Alors, d de g est égal à r. Car g est un polynôme. L'ensemble des définitions d'un polynôme toujours est r. Et g de moins x, donc pour tout x appartient à r, هنا نسينا واحد لا كونديسيون ما كتبناهاش داكور دونك حتى هي غادي تكون عندها pour tout x appartient à r moins x appartient à r داكور حيت دي جي تيغال ار هنا ما هضرتش عليها لان هضرنا عليها هنايا داكور دونك هنا حتى هي غادي ديروا لا كونديسيون ديالها دونك pour tout x appartient à r
on a moins x appartient à R. Donc la condition là, d'abord g de moins x, on calcule g de moins x, est égal à moins x à la puissance 3. On va dire les parenthèses, quand on remplace x, moins x, tout simplement. Moins le moins x. D'accord? Et là, la puissance est impaire, fardiya, إذن هاد ناقص كتبقى غتولي موان اكس على بويسونس 3. هاد موان مع هاد موان كتولي بلوس. هنا اش غادي نديرو؟ غادي نفاكتوريزيو بواحد موان، نعملو بواحد موان. إلا عملنا بواحد موان كتشونج هاد لو سيني هادي، كتولي هنا بلوس، كتولي هنا موان موان دونك فاكتور اكس على بويسونس 3، هاد بلوس هادي غتولي هنا موان اكس. وهذا شنو هي هادي؟ هادي كتلاحظوا معايا بأن هي جي دو اكس. داكور؟ مع هاد موان دونك est égal à moins j de x. Alors la fonction ديالنا كيفاش غادي تكون؟ g est une fonction impaire. D'accord? On passe à l'interprétation graphique de la parité d'une fonction numérique. هنا باش غادي تنفعنا مثلا هاد لا باريتي هادي graphiquement، يعني مبيانيا باش غتنفعنا l'étude de la parité d'une fonction. غادي نشوفوها ان شاء الله من بعد دابا ان شاء الله. هاهي ان شاء الله propriété 1. هاد la propriété 1 انا نقرا لكم la propriété. Dans un repère orthogonal, la courbe représentative d'une fonction paire est symétrique par rapport à l'axe disordonné. D'accord? Donc هنايا ركزوا معايا مزيان، هذه هي اللي تري امبورطونت هنايا. Dans un repère orthogonal، يعني في واحد المعلم متعامد ومنظم. La courbe représentative، راه شفنا la courbe représentative في لا سيونس ديغنيير في الفيديو الأخير. دونك التمثيل المبياني ديالها دون فونكسيون بير ديال واحد إلا عندك واحد لا فونكسيون بير، راه توجور لا كورب ديالها كيكون سيميتريك بارابور على لاكس ديزوردوني، كيكون متماثل بالنسبة لمحور الأراتب. دونك اكزومبل 1 كورب دي فونكسيون بير. مثلا عطيتكم انا واحد ليكزومبل مثلا ديال واحد لا فونكسيون بير شتيها. اذا ملي ترسينا لا كورب ديالها شوفوا معايا كي داير، ها هو إلي كتلاحظوا معايا بأن إلي سيميتريك، ها لاكس ديزوردوني ها هو محور الأراتب، كتلاحظوا بأن هذا متماثل. داكور؟ علاش؟ لأن أي نقطة هنايا خديتيها هنا مثلا ام غتلقى التماثل المحوري ديالها اللي هي ام بريم. داكور؟ هنا خديتي مثلا هاد لو بوان هادي مثلا هنا غتلقى ها السيميتري ديالها هنايا، السيميتري ديالها شتيها؟ هاي خديت أي بوان خديتيها شتيها؟ يعني هاد لا سيرفاس هاد المساحة هادي شتيها كتساوي هاد المساحة هادي. يعني هنا كنقولو بأن كاينة سكون أبيل اون سيميتري. داكور؟ كاين واحد التماثل، شتي تماثل محوري هنا. داكور؟ انت باش نعطيكم واحد ليكزومبل بلو ديناميك، يعني بيان انيمي. هادو لاحظوا معايا عاوتاني هاد ليكزومبل الثاني راه سيت اون كورب ديال فونكسيون بير، تا هو عباره عن منحنى ديال واحد لا فونكسيون اللي هي بير ديال واحد الداله زوجيه. اذا هنا اش لاحظوا معايا هنايا، شوف لاحظوا معايا هنايا، لاحظوا معايا انتم شفتوا كيفاش كيتحرك هذا. اذا ها هي اكس توجور اف دو موان اكس شتيها اف دو اكس هنايا، ها هي اف دو اكس. الا خديتي مثلا واحد اكس هنا ها اف دو اكس ديالها. داكور؟ ها موان اكس شتيها كتلاحظوا بان اف دو موان اكس تيكالا اف دو اكس. داكور؟ توجور. وهنا كيكون واحد سيميتري هنايا شتي اي بوان خديتيها هنايا كتلقى المماثله ديالها هنا شتيها. مثلا خديت مثلا هاد لو بوان غنلقى اون سيميتري ديالها هنا. هاي مثلا هاد لو بوان اكسيتيرا شتي. هادي هي هذا مثلا سيت اون كورب دين فونكسيون بير. داكور؟ اون باس دابا لا بروبريتي دو اللي كتعلق بلا فونكسيون امبير. Dans un repère quelconque, d'accord, la courbe représentative d'une fonction impaire est symétrique par rapport à l'origine du repère. هنا بالنسبة la courbe représentative ديال la fonction impaire هو كيفاش تيكون
تيكون متماثل بالنسبة للأصل المعلوم، تيكون سيمتريك بارابور أ لوريجين. مثلا نعطيكم هاد ليكزومبل ديال هاد لا كورب هادي، هاهي شتي هاد لا كورب دابا سي اون كورب دو كوا دو فونكسيون امبير. ها انت لاحظوا معايا، ها هي ام، ها المماثلة ديالها بالنسبة لأو، شتيها ام بريم. أي بوان مثلا خديتي هاد لو بوان هادي، هاي غتلقى لا سيمتري ديالها هنا، هاي شتيها خديتي مثلا هاد لو بوان هادي، أي بوان خديتيها تلقى اون سيمتري ديالها بارابور أ لا سيمتري سونترال، داكور، بالنسبة للتماثل المركزي. غنعطيكم عاوتاني واحد لا فيغور بلو ديناميك، يعني بيان انيمي. ها لاحظوا معايا، هذا ثاني سي اون كورب ريبريزونتاتيف دون فونكسيون امبير، داكور. شوفوا معايا مزيان، شوفوا كيفاش كيتحرك هذا، لاحظوا معايا مزيان وركزوا معايا. ها اذا اي بوان هنا خديتيها كتلقى المماثله ديالها هنا. مثلا خديتي مثلا هاد لو بوان هادي، هاي كتلقى المماثله ديالها. خديتي مثلا هاد لو بوان هادي، ها هي تلقى المماثله ديالها هنا، شتيها هادي هنا، هادي هنا، هادي مثلا، هادي مثلا غتلقاها هنايا مثلا، هاد لو بوان مثلا غتلقاها هنا مثلا. اوكي بون، دونك جو في فو دوني واحد ليكزيرسيس دابليكاسيون وغنخدمو معكم ان شاء الله في هاد لا سيونس باش نفهمو جميع يعني داكشي علاش كنا كنهضرو في السابق. لا فيغور سي كونتر montre une partie de la courbe représentative d'une fonction f définie sur R. On a comme واحد juste ديال واحد la courbe, la partie d'une courbe représentative ديال واحد la fonction f اللي هي عارفين la parité ديالها، داكور. دونك راه غيعطيها لكم la parité. لي كيسيون ديالنا هما هادو، شتيهم compléter en rouge cette courbe de sorte que la fonction f soit paire, puis compléter la courbe en vert, de sorte que la fonction f soit impaire. هنا عطينا واحد جزء ديال واحد لا كورب ديال واحد لا فونكسيون، داكور. المطلوب منا شنو هو؟ سي دو كومبليتي سيت كورب ريبريزونتاتيف دون لي دو كا. في لو كا الا كنتي عارف بان لا فونكسيون اي بير، داكور، غديرو غتكومبليتيه بلا كولور فيرت. ولا كانت لا فونكسيون اف امبير غادي نكومبليتيو اون كولور اللي هي روج، داكور. يلا اون باس على بركة الله. هاي ريبونس كا اف اي بير. شوفوا معايا مزيان، لاحظوا معايا، هذا هو لا كور، هذه هي لا بارتي اللي عندنا في الاول. هاي هذه هي لا بارتي ديال لا كورب اللي تعطات لينا، داكور. المطلوب منا اننا اتمام هذا المنحنى في حالة الا كانت لا فونكسيون بير بواحد اللون الاخضر بلا كولور فيرت، داكور. دونك اش غنستعملو لا بروبريتي بريسيدونت. لا بروبريتي بريسيدونت اش كتقول؟ سي اف est une fonction paire, tout simplement, sa courbe représentative est symétrique par rapport à l'axe des ordonnées. يعني إلا كانت لا فونكسيون بير المنحنى ديالها تكون متماثل بالنسبة لمحور الأراتب. لاحظوا معايا، باش ندير هذا التماثل هذا اش غندير؟ غندير مثلا المماثلة ديال هذه القطعة هذه، هاي اش غتعطينا؟ هاي لاحظتها معايا، ها المماثلة ديالها مثلا، شتيها، داكور. هانت لا فونكسيون بير، هاي هاد القطعة هادي ها المماثلة ديالها. دابا بقات ليا هاد لو سيغمون هادي، هاي غنديرو حتى هي، شتيها، هذا هو لا كورب كومبليت. هذا هو لا كورب كومبليت ديال هاد لا فونكسيون، شتيها، هاي هكا غتكون، حيت هادي فونكسيون بير قلنا في هاد الحالة في لو كان الأول. هنا كدير المماثل، كتلاحظوا معايا دابا بأن كل بوان عندها التماثل ديالها. مثلا هاد لو بوان، هاي قلت لها المماثلة ديالها هنا غتلقاها، هاد لو بوان ها المماثلة ديالها، شتيها. هاد لو بوان باغ اكزومبل ها التماثل ديالها، شتيها. هنا ملي كيعطيك بحال هكا كتركز على دي بارتي، كدير مثلا
la symétrie مثلا ديال هذا السيغمون في هذه الحالة بوحدها ابري ندير عاوتاني السيمتري ديال هاد لا بارتي هادي. دابا غادي ندير لا ريبونس في لو كا 2. ريبونس كا اف est impair غنديروه بلا كولور فيرت. هادي هي لا كورب اوريجينال، لا كورب ديالنا الاصليه هي هادي. دابا هنا لا فونكسيون امبير، دونك اش غادي نديرو؟ غنستعملو لا سيمتري سونترال، تماثل المركزي الذي اصله او. دونك غندير لا سيمتري ديال هاد لو سيغمون، داكور؟ غنديرو لا سيمتري ديال هاد لو سيغمون، ها هي لاحظوا معايا مزيان، فوالا. هنا خصني كان عليا نديرها باللون الاخضر، داكور؟ دونك نتوما غديروها مثلا بلا كولور فيرت، حيت قال لك هنا بالنسبه لا فونكسيون امبير غديرها بلا كولور فيرت، داكور؟ دونك الهدف هو انكم تفهموا. دونك ابري ان شاء الله نتوما غتركزوا مع لي كولور اللي عندكم. يلا سي بون. دونك عاوتاني غندير هاد لا بارتي هادي، هاي لا بارتي هادي ها السيمتري ديالها هو هاد، داكور؟ بقات لينا هاد لا بارتي هادي، ها فوالا. شتي كيفاش غيكون دابا؟ هذا هو في لو كا ديال فونكسيون امبير، داكور؟ بحال هكا غادي يكون. دابا اي بوين خديتيها كتلقى السيمتري ديالها بارابور او. مثلا هاد لو بوين هادي ها السيمتري ديالها، هاد لو بوين هادي ها السيمتري ديالها، داكور؟ هاد لو بوين هادي ها السيمتري ديالها. بون دونك اون فا فواغ يعني واحد ليكزارسيس دابليكاسيون اللي غادي نخلي لكم ان شاء الله باش تفكروا فيه ان شاء الله في الحصه القادمه ان شاء الله. ومن بعد ان شاء الله غادي نقدموا التصحيح ديالو ان شاء الله. لذلك ان شاء الله انصحكم بالتفكير بجديه في هذا التمرين. اذا ولا تنسوا دائما الاطلاع ان شاء الله على هذه المواقع الالكترونيه من اجل دائما التوصل بكل جديد اقوم بنشره في هذه المواقع. Bon courage, je vous remercie pour votre attention et j'espère que vous êtes bien profité dans cette séance. À bientôt et à la séance prochaine avec une autre vidéo.